الملتقى التربوي العربي ومؤسسة الدراسات الفلسطينية بالتعاون مع مؤسسة روزا لوكسمبورغ يقدمون جمعات راديكالية. تستكشف هذه السلسلة من الندوات الافتراضية التجليات المختلفة للتربية الراديكالية الفلسطينية على مدار قرن من الزمان وما نتج عنها من أنماط تربوية، على أمل أن تساهم في حراك إقليمي وعالمي نحو شكل جديد من التربية والتعليم. الندوة السابعة: تحرير الفلاحة، الزراعة من أجل التحرير. المتحدثون: سعد داغر، فيفيان صنصور، محمد أبو جياب، والدكتور منير فاشي. الزراعة حقيقة أنا بديت أشوفها حالياً هي عبارة عن فقط مهنة، مجرد مهنة حتى مهنة إلى حد بعيد مفرغة من عمقها، مفرغة من الإبداع الإنساني. خلينا نتحدث عن الزراعة الغربية اللي دخلت لعنا، واللي هي الزراعة الكيماوية. هي زراعة معسكرة تم عسكرتها، لأنه هي أصلا بتقوم على الأحادية، ونمط الأحادية حقيقة هو بدأ بالجيوش، بالعسكر. كيف يعني يكون في عندنا صفوف منتظمة من نفس النوع من الجندي، بنفس الارتفاع، بنفس اللباس، بهذا النمط. ممكن نتحدث عن الزراعة الغربية، الزراعة الكيماوية اللي دخلت علينا، واللي هي أيضا أصبحت جزء من احتلال العقول. واضح إنه ما في شعور بالمسؤولية تجاه الأراضي الزراعية. على سبيل المثال المناطق الصناعية اللي تم إنشائها، كيف إحنا بننشئ مناطق صناعية في أخصب الأراضي عندنا؟ كيف بننشئ منطقة صناعية في أريحة، في الأغوار اللي هي سلة الخضار؟ كل الأفكار حوالينا في المجتمع تحكي لنا إنه الواحد عشان يكون له قيمة لازم هو يدرس ويصير عنده شهادة ومش عارف إيش. فكان في رفض يعني كامل من كل المحيط اللي حوالي إني أنا أترك برنامج دكتوراه في أمريكا عشان أروح على البلد. يعني كان إنه هذا جنون وهبل. بس هو كان من أجمل القرارات اللي أنا اتخذتها في حياتي، لأنه في لحظة من اللحظات وأنا في الحصة كانت المعلمة بتشرح عن النباتات، فحطت صورة الزعتر، وهي حاطة صورة الزعتر تشرح لنا إنه وهذا يعني تفاصيل عن الزعتر بشكل مش طبيعي علمي بدون ما يكون في معرفة. وهذا هو الفرق بين إنه أنت تعرف التربة ومن إنك بس تقرأي عن إشي. فبتذكر وقتها يعني فكرت إنه طب أنا ما بدي أتعلم عن الزعتر من هاي مش عارف شو. أنا بفضل أروح عند إمام محمد اللي أنا بعرفها وتحكي لي هي أكثر. يعني بدي أشم ريحته، بدي أصيبه، بدي أدوقه. العنوان تاع الاستعمار الاستيطاني، العنوان الأساسي هو الجغرافيا، هي المكان، خاصة في مساحة زي المخيم لما تتربى فيها ما عندكاش قدرة مباشرة إنك تحصل على أرض وتشتغل عليها. يعني أنت دائما كنت غريب. بالنسبة إلي الأرض كانت أداة، أو أي شخص مثلا أنا بشتغل في أرض هو بيمتلك هاي الأرض، بس كفلاح الفلاح الأرض بتمتلكه، مش هو اللي بيمتلك الأرض. هاي المجاورة المركزة اللي بتصير في المخيمات باستمرار، يعني هاي هي الذاكرة وذاكرة الذاكرة اللي بتضلها متراكمة، واللي بتخلي مواجهات زي المواجهة اللي صارت الأخيرة وكذا تضلها مستمر ومش راح تروح. وهي اللي أعطتني الدافع إنه بالآخر أنا تعلمت في الجامعة كمهندس كمبيوتر يعني، بس هي اللي أعطتني الدافع إنه أرجع أدور على إعادة اكتساب للمعرفة اللي حسيت إحنا مفتقدينها، لأنه إحنا بسمونا فلاحين في المخيم، بس بعرفش كثير إشي، يعني بعرفش أشياء عن الفلاحة، يعني أنا مهندس. كانت باحة الأقصى مكان يلتم فيها كل أهالي القدس من كل الأديان، من كل المذاهب، من كل الخلفيات، فتكون مجاورات. كانت باحة الأقصى عبارة عن مكان باحة من كل أنواع المجاورات بما فيها الأطفال يلعبوا مع بعض. هلا في المجاورة الكل بيتعرف على الثاني بدون ما يحاول يبرهن إنه أحسن ولا أعطل ولا آخره.
هلا الإنجليز غيروا المجاورة نقطة واحدة، قاموا الجيم، قاموا النقطة من الجيم وحطوا محل الحاء، صارت محاورة، صار في شيء اسمه حوار الأديان. حوار الأديان مشكلته إنه ما بيروح يعني بنتج عن تربة. الجوار دائما ينتج عن تربة ويؤلف تربة. يعني لما الناس كانوا يجتمعوا في باحة الأقصى كان في تربة مجتمعية، كان في تربة ثقافية، كان في تربة وجدانية، كان في تربة روحية، كان في تربة، يعني كل أنواع التربة كانت موجودة. حولوا الواقع الحي إلى أبجدية، لأن الحوار شو؟ أبجدية، كلمات وأحرف والآخرية. المجاورة دائما تستحضر المكان بالنسبة لي، لأنه هي النقطة والمساحة اللي بتعمل الصمغ اللي بربط كل هاي الأشياء مع بعض. ومنيح إنه يكون في بنك بذور وطني أو حتى نتبادل في بنوك البذور، ولكن هذا مش ما بيمنع، هذا ليس بديل عن بنوك بذور محلية أو خلينا نقول فلاحية. إضافة إلى ذلك أنا ما بحب كلمة بنك، يعني إنه البذور تكون في بنك، لأنه البنك أيضا هو مفهوم استعماري ومفهوم رأسمالي. فإحنا زراعتنا بدنا إياها تكون أو فلاحتنا متحررة أيضا حتى من هذه المفاهيم. بريطانيا سلبت، يعني أخرجتنا من فلسطين. التعليم الإنجليزي أخرج فلسطين منا. هلا والحمد لله غزة عم بتعاود ترجع فلسطين في داخلنا. احنا بني ادمين وهذا اهم، يعني في الاول اهم. وطالما احنا عندنا هذا التركيز انه احنا فلسطينيه وبس، هي عباره عن مفتاح وشجره وزعتره، معناته احنا فقدنا روحنا كبني ادمين. اللي احنا لما بنحكي عن التحرر ضروري نفهم انه احنا تحررنا مرتبط ارتباط كامل واساسي مع تحرر البني ادم في كل مكان. يعني